فيديوهات انا واحد من متابعينك وجيب مليان فلوس، واي حاجه تطلبها من المحل ده هجيبها لك. ايوه يا حبيبي انا بتاع الفيديوهات. ايه انت هتجيب لي ايه؟ ده محل يا ابني كله ده، انت هتجيبه ازاي؟ هتجيب لي ايه؟ انت بتقول ايه؟ انا ممكن اجيب لك حاجه على ذوق، استنى كده شوف. حلو الحمار اللي هناك ده هجيبهولك. تجيب لي ايه يالا؟ ايه ده يا ابني؟ حلو ده هينفعك ده وقت ده. هو ده ليا انا يا حبيبي ده؟ ايوه. انت متأكد يا حبيبي اللي ده ليا؟ هات اللي يعمل فيديوهات تاني. يا ابني انا مش طفل يا حبيبي عشان تركب لي البتاع ده يا حبيبي. انا كبير يا بابا، انت مش شايفني ولا ايه؟ يعني كل دي مش عاجباك؟ استنى بقى انا اجيب لك كمان واحده تانية، اجيب لك اختها.